مرحبا. سألوني بعض المتابعين والمشاهدين عن البساس تحديدا. الأخ براوني جنبي، وأول حاجة رح أشرح لكم ليش أنا جالسة في الأرض وليش لما أصور عن الحيوانات أجلس في الأرض، لأنه يحسوا إن إحنا قريبين. لو أنا سجلت على الجالس أو في مكان عالي فراح يخافوا وما راح يطلعوا في الصورة أصلا. بس بالنسبة لأسئلتكم بخصوص تربية البساس تحديدا، قبل ما أجاوبكم عليها خلينا نتكلم عن تربية الحيوانات من ناحية التكاليف، من ناحية العلاج. في أسئلة كتير مركزة على الموضوع التكاليف. ليش الناس تعتقد إنه الحيوانات اللي نربيها بتكلفنا كتير؟ هذا صراحة يعني ما عندي جواب مرة واضح، ما أعرف ليش الناس عندها هذه الفكرة. بالنسبة لي البساس تكاليفهم دايما أقل من الكلاب، من ناحية العلاج، من ناحية ما يحتاجوا يروحوا كتير يتروشوا وينحلق لهم. براوني يحتاج، روجا ما تحتاج حسب الفصيلة. بالنسبة للتكاليف الأكل، أكلهم أرخص. طبعا التطعيمات، في تطعيمات رئيسية للبساس وللكلاب في أيام معينة أو في أشهر معينة أو في وقت معين. يعني في تطعيمات كل 3 سنين، في تطعيمات كل 2 سنين، في تطعيمات كل سنة، حسب البيئة كمان اللي يعيشوا فيها. يعني تكون بناء عليها هذه التطعيمات قد إيش مهمة أو مو مهمة. براوني مثلا لما كنا عايشين في، هو على فكرة كلهم صاروا الآن ورا الكاميرا، لما كنا عايشين في دبي كان يعاني كثير من الفطريات بسبب الرطوبة العالية في المنطقة، فالفصيلة هذه ما تكون كثير يناسبها. هوريكم كيف ممكن أناديهم. هذا المنتج ما أبغى أسوي له دعاية، بس هذا مرة يحبوه، براوني روجا. فشوفوا الآن حتى بيرجو لما حيشوفهم حيهجموا، حيقول في شيء لذيذ وعلى طول حييجوا كلهم. طبعا براوني لسه قاعد طالع، إذا بيرجو حيجي هو ما حيجي. المهم مو هذا موضوعنا. بالنسبة لتكاليف الأكل زي ما قلت لكم دائما البساس أخف، لكن كما الأسعار خلينا نحسب إنه في الشهر لبستين ممكن إذا بدكم تحطوا لهم أكل، إذا عندهم حالات خاصة، إذا عندهم أمراض معينة، فممكن الأكل يحتاج على $60 تقريبا. هذا اللي أنا بيصير معي، لأنه براوني تحديدا يحتاج نوع من الأكل معين، ما يقدر يأكل الويت، بس هذه أعتبرها أنا تريت فأعطيله هي وأقسمها بينه وبين روجا. بالنسبة لروجا يعني بس زي البساس، هي روجا فيها بريد أو فصيلة مميزة اللي هي السكوتش فولد. أمها كانت كده لأنهم متنية، بس تعتبر فصيلتها الحمد لله زي فصيلة الأرابيان ماو اللي هم في المنطقة العربية. فبصراحة ما حسينا معاها بتعب كثير كصحة وكده. تفضلوا تعالوا. ايوه فيني براوني فيني. تريد تعلمهم كل التوجيهات اللي ممكن تعلموهم هي كبساس. طيب بالنسبة للعلاجات والأشياء هذه كمان، يعني زي ما قلت لكم على كل البساس، إذا بيطلبوها كل سنة، إذا بيطلبوها كل 2 سنين، إذا كل 3 سنين، بتكون نفس التكلفة على كل أنواع البساس. لكن الأكل حسب نوع البسة، حسب الأكل اللي أكلوه. طبعا إحنا في السعودية الأرابيان ماو ما شاء الله نوعيتهم كثير قوية، أو حتى في الخليج، فما يحتاجوا أكل خاص، ما يحتاجوا، ممكن يأكلوا من أكلنا. بس أهم شيء إذا مشينا معهم مع أكلنا اللي هو الدجاج مثلا مسلوق، ما في بهارات، ما في شيء، فخلينا نمشي عليه على طول. بس إحنا دائما الأفضل نتابع مع الدكتور ونشوف إيش الأكل المناسب الأفضل لهم. بالنسبة للكلاب، الكلاب قصتهم شوية أكبر. كمان الأكل ما راح يكلفكم أكتر من $60 ل $80، بس العلاجات شوية أكتر من البساس، يحتاج تطعيمات أكتر من البساس. وكل المشكلة أنهم لما يكبروا بعد ال5 سنين تبدأ شوي تظهر معهم أمراض. لذلك أنا دايما أنصح زي ما أنا مسويه مع براوني وروجا، إنهم نطعمهم من هم أطفال ونعقمهم بمعنى نعمل لهم العملية اللي ما تخليهم ينجبوا، لأنه هذه العملية ما تتخيلوا قد إيش تفيد. يعني أنا عندي بستين الآن طبعهم أبدا كأني بتكلم عن يعني كتنز أو صغار، يعني بسس صغار، لأنهم فعلا يعني ما شاء الله صحتهم بالمقارنة بناس أو بساس من أعمارهم تعتبر مرة أفضل صحتهم من البساس اللي في أعمارهم. ليش؟ لأنهم هم ما خلفوا، ما تعبوا، بس براوني شوية عنده أمراض أكتر لأنه الفصيلة حقته. روجا فيني كوي ستي، خليه يأكل شوية. المهم بالنسبة للعلاجات للبساس وحتى العملية مثلا هذه حقة التعقيم ممكن تكلفكم في أول مرة، بعدين تخف التكاليف. فدائما يقول المقارنة ما بين البساس والكلاب مجحفة، لأنه للبساس أهلها وللكلاب أهلها. في ناس يحبوا البساس، في ناس يحبوا الكلاب، حسب
اللي بده يجيب كلب عشان هو والله يعتبر انه عنده صديق وعنده شخص يعني قاعد معاه زي الطفل طول حياته، فهذه فكرة جدا جميلة. بس لازم يتحمل انه هو تكاليفه شوية اكتر، علاجاته شوية اصعب. دائما اقول قبل ما تجيبوا اي حيوان اقروا شوية عن الفصيلة حقته، لانه بناء عليها حتعرفوا اذا كان هذا الحيوان ما راح يتعبكم او يحتاج عناية. وفي ناس ربنا خلقها في الارض عشان تنتبه على هذه الحيوانات وتساعدهم وتعتني فيهم، لانه هم ربنا خلقهم كده يعني فصيلة تتعب بسرعة، وخاصة إذا ما كان الجو كتير مناسبهم. مثلا عندي براوني الآن مريض مرض يعني مو معدي ولا شيء، بس هذه الأمراض جدا طبيعية تظهر في البساس بعد عمر معين وفي فصائل معينة. بالنسبة لخرافة اللي الكثير يسألوني عنها، خرافة إنه البساس مو صحيين أو مو كويسين على السيدة الحامل. فضلات الحيوانات بشكل عام هي أكبر خطر على الإنسان، يعني إذا كان فيها مرض ممكن ينتقل من الفضلات. فالسيدة الحامل في نوع من الأمراض يقال إنه المفروض الحيوان يبعد تماما، أو البسة تحديدا اللي تكون فيها هذا المرض، إذا السيدة الحامل مسكت هذه الفضلة وجات على جلدها وبعدين أكلت ولا سوت شيء وجات دخلت في جسمها، فبهذا الشكل راح تكون جدا خطرة. لذلك خرافة إنه السيدة الحامل ما المفروض تعيش مع بسة فترة حملها. وأنا قابلت سيدات كثير كانوا حوامل وكان عندهم قطط، وهم قالوا لي إنه أنا ما كان في فرق بين أولادي اللي ولدتهم وكان عندي بسة وأولادي اللي ولدتهم وما كان عندي بسة. هذه الأشياء لازم نقرأ عنها قبل ما نتكلم فيها. البساس ما هم كائنات ممرضة أبداً، البساس كائنات جدا جدا مسالمة بدون ما أبالغ، يعني جدا جدا نظيفين، جدا ينتبهوا على نفسهم. البسة 2 يومها هتقضيه وهي تنظف نفسها. الناس اللي طلع لي مقطع فيه دودة في اليد وكل كلام فاضي. البساس جدا جدا كائنات نظيفة وما يحبوا يلصقوا فينا زي الكلاب على فكرة. وطالما انهم عايشين في بيت واخذين تطعيماتهم، اكلين اكل صحي، فما في اي شيء يخوفكم منهم. باختصار، إذا حابين تجيبوا كلب أو بسة ما انتوا مضطرين تدفعوا لهم أشياء مرة كتير زي ما انتوا متخيلين، بس كمان ما هم مرة مجانيين. وعموما أنا دائما أنصح على الأقل البساس اللي في الشارع أعطوهم شوية من وقتكم ومن فلوسكم. حطوا لهم شوية موية عند الباب، حطوا لهم شوية أكل، مش لازم البقايا السيئة يعني، بس لو دجاجة مسلوقة، لو حاجات بسيطة انتوا بتاخدوا اجرهم. ولا تقارنوا الاجر بين الانسان والحيوان، الفرق كبير وشاسع. وهذول كائنات ربنا خلقهم يعيشوا جنبنا ومعانا، واحنا شفناهم وجربناهم لقيناهم ما هم كائنات سيئة وما هم كائنات بطالة. ولا تقارنوهم زي ما قارنوا هي بعض الاشخاص بالغنم، لانه الفرق كمان كبير وشاسع. انا ما ابغى منهم الان حليب ولا ابغى منهم شيء، بس هم بيعطوني عاطفة وبيعطوني حنان رهيب. والناس اللي تربي الحيوانات تعرف تماما يعني ايش قيمة انك انت تعطي هذا العطاء كله لحيوانات مرة طيبة ومرة تحبك وما تبغى منك ولا شيء غير انها تعيش معك، تعيش في امان. هذا كل طلبها، هي ما بتطلبك اي شيء في البيت. صح براوني؟ كلهم يا براوني كلهم. باي.